السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أصدقائي في كل مكان. تطورات وأحداث جديدة بتتم على مستوى تطوير ملعب الكامب نو، ملعب نادي برشلونة الأسباني. هنشوف التطورات اللي بتتم على مستوى عملية التسقيف والتشطيبات الداخلية لغرف السكاي بوكس والمحيط الخارجي والواجهات وأيضا المناطق اللوجستية. وكالعادة هسيب لكم مصادر الفيديو في صندوق الوصف، وما تنساش لو عجبك محتوانا دعمك وتشجيعك لينا باللايك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد من قناتنا. تابعونا. أهلا بيكم أصدقائي مرة تانية. هنبتدي الأول بأهم الأعمال الجارية في أعمال التشطيبات الداخلية تحت المدرج الثالث العلوي لمنطقة VIP في محيط الملعب بالكامل. بنشوف هنا أهم الأعمال وهو تغليف المدرجات الخرسانية والأسقف من الأسفل، وأيضا الحوائط المعمارية بالصوف الصخري، واللي بيتم وضعه هنا من أجل عملية واحدة، وهو منع تسريب الهواء البارد للخارج. بما انها منطقة VIP فهتكون منطقة مكيفة مركزيا، يعني بنعمل الصوف الصخر هنا علشان نمنع الهواء البارد انه يتسرب للخارج، وبنحافظ على المنطقة هنا باردة لأطول فترة ممكنة. وبعدها مباشرة بعد ما يتم الانتهاء من فرد كل الصوف الصخري بيتم وضع الجيبسيوم بورد اللي بيكون ليه الشكل النهائي، وبعده يتم دهانه ويكون في النهاية شكله سقف عادي وحوائط عادية، ولكن بيكون وراها بنية تحتية متينة بتحافظ على برودة المكان. ودي من أهم الأعمال واللي بتنتشر في منطقة VIP، ومش بس في السقف من الأسفل أو المدرجات الخرسانية، وأيضا بيتم عملها بشكل واضح على واجهات سلالم الجمهور للدخول لمنطقة VIP كما أمام حضراتكم. يعني المنطقة كلها بالكامل هيتم تغليفها من الداخل علشان تحافظ على البرودة، بالإضافة أيضا للواجهات الزجاجية اللي هتكون مطلة على الملعب، واللي هيتم أيضا غلق كل الفراغات اللي فيها بمادة السيليكون أو السيلنت علشان ما يكونش فيه أي فراغ يسرب هواء بارد للخارج. وفي بعض الأماكن واللي بالفعل تم الانتهاء فيها من وضع الصوف الصخري وأيضا فرد ألواح الجبسن بورد باللون البيج علشان تكون في النهاية ألواح مستوية وملمس ناعم يعكس طبعا المنطقة VIP بتشطيباتها المميزة. وبما ان احنا بنتكلم على منطقة VIP فلازم اذكر لك الاعمال الجارية والمتبقية. طبعا احنا بنتكلم على 4 جهات الملعب كمنطقة VIP، لسه فيها اعمال كتيرة جدا ما انتهتش، سواء في اعمال الصوف الصخري اللي ذكرناها وشفناها منذ قليل او الواح الجبسن بورد، واللي بيسبقها في عملية السقف البنية التحتية المعلقة من الاعمال الكهربائية وايضا خطوط الحريق. يعني لسه في كميات هائلة من الأعمال لسه ما انتهتش، وفي بعض الأماكن لسه ما ابتدتش من الأساس، زي ما هنشوف واحنا ماشيين كده في منطقة VIP. لسه في مناطق بيتم عمل فيها القضبان المعدنية اللي بنقول عليها الأوميجا والسي الخاصة بالأسقف المعلقة، وأيضا البارتشينات الخاصة بالجبسن بورد. يعني لسه في أعمال كتيرة جدا متبقية. ونروح أصدقائي لعملية تسقيف الملعب، واللي بنشوف فيها هنا القطع المائلة بزاوية 45 درجة، واللي اتكلمنا عنها وقت وضعها في منتصف الجهة الشرقية تماما، واتكلمنا عنها وعن وظيفتها. وسريعا كده بيتم وضعها في أماكن متفرقة علشان يحافظ على توازن السقف من عزوم الدوران الناتجة عن سرعة الرياح والاهتزازات الأفقية. ودي بيتم وضعها في أماكن متفرقة حسب رؤية المصمم، لأنه بيشوف بعض النقاط الضعف في السقف، ودي بيعالجها عن طريق القطع المائلة كما أمام حضراتكم. وعن الأعمدة نفسها واللي وصلنا حتى الآن ل 24 عمود، واللي واخدين المنطقة الشرقية بالكامل ومنتصف الجهة الشمالية والجنوبية، ومتبقي 22 عمود على ما يتم الانتهاء من تركيب جميع الأعمدة بواقع 46 عمود. وفي نفس التوقيت أيضا واللي فيه بيتم تركيب العلب الخاصة بحلقة الشد الخارجية، واللي بيتم تركيبها هنا سواء في المنطقة الشمالية أو الجنوبية كما أمام حضراتكم.
ومن أمام المنطقة الغربية، وبالتحديد من أمام المنطقة الاستثمارية التجارية واللي فيها بيتم صب الخرسانة المسلحة لممشى الجمهور أمام المنطقة مباشرة، واللي هتكون ذات الملمس الناعم علشان ما يكونش فيها أي عوائق أمام الجمهور وقت الدخول. وأيضا انتهاء الواجهات الزجاجية بالكامل لواجهات المنطقة التجارية، واللي بيظهر كده من البوابات إن لسه ما تمش أعمال أي تشطيب داخلي، بخلاف التقسيمات المعمارية فقط. يعني المنطقة هنا تم الوقوف على أعمال البناء والواجهات الزجاجية كمنظر عام خارجي، ولكن من الداخل أعتقد أن الأعمال متوقفة بسبب ما، أن هو يتم الانتهاء من الشكل الخارجي أولا، وبعد كده براحتهم في الأعمال الداخلية. وأما عن الغرف اللوجستية واللي بيتم عملها فوق مرآب السيارات في منطقة الشرق، واللي كان متبقي فيهم 3 غرف، وفي الفيديو الماضي شفنا أول غرفة ناحية الشمال واللي كان تم عمل فيها وانتهاء السقف الأول، وكان بيتم عمل حديد التسليح الخاص بالأعمدة، ولكن الآن بنشوف الشدة الخشبية من أجل عمل السقف الثاني والأخير لنفس الغرفة. أما الغرفة الوسطى واللي تم عمل فيها الحوائط الخرسانية الأولية، وبيتم عمل الشدة الخشبية من أجل السقف الأول، وأيضا بيتم التمهيد لعمل الحديد التسليح الخاص بالأعمدة، واللي بتتتابع فيها الأعمال واحدة واحدة لحين الانتهاء من ال3 غرف نهائيا. وأما عن الغرفة الأولى ناحية الجهة الجنوبية الشرقية، واللي فيها بيتم تنفيذ الحوائط الخرسانية الأولية أولا، وبعدها يتم عمل الشدة الخشبية من أجل عمل السقف الأولي، وبعدها يتم عمل الأعمدة والسقف الثاني العلوي. يعني الغرفة هنا لسه في بداية الأعمال. واللي مش متابع معايا الكامب نو مش متخيل شكل الغرف دي، ففي غرفة في الشمال الصريح من ضمن ال5 غرف، وده شكلها النهائي، وهي السبيل الوحيد لصعود ونزول الجمهور لمنطقة المرآب من الأسفل. يعني بعد ما تنزل من الرمب الجانبي بسيارتك بتركنها وتطلع للأعلى عن طريق السلالم الخرسانية أو المصاعد الكهربائية من الغرفة اللي أمامك، واللي لسه بالتأكيد هيتم وضع ليها واجهات زجاجية زي باقي المنطقة التجارية، على أساس إن كل المباني المحيطة بالملعب تكون عاملة ماتش مع بعض، تكون واخدة نفس نوع التشطيب وهي الواجهات الزجاجية. ومن أعمال الواجهات اللي بتتم في المنطقة الشرقية وهو استمرار تركيب الواجهات الخاصة بسلالم الجمهور والمصاعد الكهربائية، واللي لسه في مناطق كاملة ما تمش عمل فيها أي شيء كما أمام حضراتكم، سوى فقط تركيب الجزء السفلي اللي هو من خرسانة البريكاست أو الخرسانة الجاهزة، ولكن الألواح العلوية اللي بتكون من الساندوتش بانل لسه ما تمش تركيبها حتى الآن في بعض الأماكن. ومن المنطقة الجنوبية أعلى المحلات التجارية واللي فيها أيضا استمرارية في تركيب الواجهات المائلة من شرايح السيراميك، واللي بتنتشر أيضا في أماكن بسيطة وبشكل ضعيف في الإنتاج. يعني ما نقدرش نقول إن الوتيرة هنا سريعة بناء على ما تم تركيبه بالفعل على أرض الواقع. ما بنقدرش نبرر ونقول إن الشركة المنفذة فيها تقصير كبير في عملية التركيب، ولكن ممكن نقول إن شرايح السيراميك هنا بيكون بأشكال صغيرة، وتركيبها بياخد وقت طويل سواء في عملية التجميع أو التركيب. ولكن على أي حال هو ده اللي تم تركيبه حتى الآن ناحية الجهة الجنوبية. ومن تركيب الواجهات أيضا في منتصف الجهة الشمالية، واللي فيها بيتم تركيب حلقة الشد الخاصة بالسقف، واللي فيها أيضا تم تركيب جزئية بسيطة جدا من الواجهات المائلة. يعني الوتيرة هنا أضعف مما يكون في عملية الإنتاج. ومن الأعمال الاعتيادية والمستمرة في خلال الفترات الماضية وهو تشطيب المدرجات الخرسانية مش بالمواد الأبوكسية، ولكن بغلق الفواصل الخاصة بالتمدد والانكماش والفواصل الزلزالية وتركيب سلالم الجمهور على المدرجات الخرسانية. وأيضا من أعمال التشطيبات اللي بتتم تحت المدرج الثالث العلوي مباشرة، واللي بيتم عمل فيها الخدمات الخاصة بالجمهور زي دورات المياه والكافيتريات الخاصة بالطعام والشراب، واللي فيها أيضا بيتم عمل الأسقف المستعارة اللي هتغطي كل الخدمات الخاصة بالجمهور، واللي هيتم تعليق فيها الأعمال الكهربائية والميكانيكية. ودي الأعمال المستمرة في الفترات الماضية على اعتبارها أعمال اعتيادية. والسؤال المتكرر اللي بيجينا كتير في التعليقات، امتى الملعب هيخلص بشكل نهائي؟ حسب المعلن عنه والمتعارف عليه انه من المفترض يخلص في نهاية عام 2027 السقف بالكامل والتشطيبات الداخلية والواجهات الخارجية، ولكن نسبة للأعمال المتبقية
الداخلية واللي هتكون بحجم كبير، ما نقدرش نجزم إذا كان فعلا هيخلص في الوقت المحدد أم لا، لأن أمام حضراتكم لسه أعمال الواجهات ما ابتدتش لا في الدوران التاني ولا التالت العلوي، بالإضافة كمان لأعمال التشطيبات الداخلية واللي بتسير بوتيرة بطيئة جدا. يعني السؤال هنا إذا كان هيخلص أو لا، فأعتقد إن ده هيكون في مشيئة الله. أما الأعمال على أرض الواقع فده شيء تاني خالص.